السلام عليكم، اهلا بيكم في قناة برندا كروشيه. ازيكم؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا كلكم كويسين وبخير. في الفيديو ده هنعمل مع بعض شنطة كتف. فكرتها الاساسية بتعتمد على اننا بنشتغل 4 قطع على شكل مستطيل، وفي الاخر بنركبهم مع بعض بشكل مختلف شوية بحيث انه في النهاية يدينا شكل الشنطة كده زي ما انتوا شايفين معايا. هنقدر نشتغل الشنطة دي بأي نوع خيط موجود عندنا. المهم ان الخيط ده يكون فتلة متوسطة في السمك، لان الخيط لو فتلته رفيعة مش هيدينا الشكل ده، ولو الفتلة سميكة هيخلي معانا وزن الشنطة كبير وبالتالي هتكون تقيلة على الكتف. انا هنا هستخدم خيط اليزا كوتون جولد بلس. الخيط ده جميل جدا، فتلة متوسطة السمك وكمان ناعمة وطرية جدا في الشغل. وهستخدم مع الخيط إبرة مقاس 3.5 مليمتر. هنقدر نشتغل الشنطة بأي مقاس احنا حابينه. بالنسبة للمقاس اللي أنا هشتغله هنا فبيكون بالنسبة للطول حوالي 38 سنتي، والعرض حوالي 37 سنتي. وبالنسبة لطول اليد فبيكون معايا بالتقريب 40 سنتي، وبالنسبة للعرض فبيكون معايا 3.5 سنتي. بالنسبة لكمية الخيط اللي أنا استخدمتها هنا علشان أشتغل المقاس ده فبتكون حوالي 350 جرام، وده معناه ان الشنطة بتكون خفيفة جدا، وزي ما انتوا شفتوا مقاسها كبير. ده بيخليني استخدم الشنطة في الخروجات اللي بحتاج فيها شنطة مقاسها كبير، وكمان بتخدمني في ان وزنها خفيف. قبل ما نبدأ ونشتغل الشنطة بكل التفاصيل محتاجة منكم بس تدعموني بالاشتراك في القناة وتفعيل الجرس علشان تشوفوا كل فيديوهات القناة. كمان ما تنسوش تكتبولي رأيكم في الكومنتات بتاعة الفيديو، ولو عجبكم الفيديو اعملوا لايك قبل ما نبدأ. هنبدأ بعقدة البداية. بعد كده هشتغل 25 سلسلة. ممكن تزودوا او تقللوا في عدد السلاسل على حسب مقاس الشنطة اللي انتوا عايزينه وعلى حسب نوع الخيط اللي انتوا بتستخدموه. بعد ما اشتغلت 25 سلسلة هسيب اول سلسلة مش هشتغل فيها وهروح على تاني واحدة هشتغل فيها غرزة الحشو. بعد كده هدخل في كل سلسلة بتقابلني وهشتغل فيها غرزة حشو واحدة بس لحد لما بوصل لآخر سلسلة. وصلت لآخر سلسلة هشتغل فيها 2 غرزة حشو. وبكده عدد غرز الحشو معانا بيكون 25 غرزة حشو. هنبدأ دلوقتي في السطر رقم 2 هشتغل سلسلة وهلف الشغل. أول حاجة هعملها إن أنا هسيب أول غرزة مش هشتغل فيها، شايفين؟ وهروح على تاني غرزة هشتغل فيها غرزة الحشو، وهبدأ إن أنا أكرر وهشتغل في كل غرزة بتقابلني غرزة حشو واحدة لحد آخر السطر. وصلت لآخر غرزة في السطر رقم 2 هشتغل فيها 2 غرزة حشو في نفس الغرزة. وكده خلصت السطر رقم 2 وعدد غرز الحشو بيكون 25 غرزة. هنبدأ دلوقتي في السطر رقم 3 هشتغل سلسلة وهلف الشغل. أول حاجة هعملها بسيب أول غرزة مش بشتغل فيها وبروح على تاني غرزة بشتغل فيها غرزة الحشو، ودي بتكون أول غرزة. بعد كده بشتغل في كل غرزة بتقابلني غرزة واحدة بس لحد لما بوصل لآخر السطر. وصلت لنهاية السطر رقم 3، باقي معايا غرزتين لأن عدد الغرز دايما هيكون معانا في كل سطر 25 غرزة. الغرزة رقم 24 هشتغلها هنا، والغرزة رقم 25 زي ما انتوا شايفين معايا كده في السطر رقم 2 معايا الغرزة دي، شايفين؟ هشتغل فيها آخر غرزة وبتكون الغرزة رقم 25.
وهنبدأ ان احنا نكرر نفس خطوات السطر رقم 3 بالظبط. هنشتغل سلسلة، هنلف الشغل، هنسيب اول غرزة مش هنشتغل فيها، وهنروح على الغرزة اللي بعدها هنشتغل فيها غرزة الحشو، وهنشتغل في كل غرزة بتقابلنا غرزة واحدة بس لحد آخر السطر. ومع نهاية السطر بشتغل الغرزة رقم 24 والغرزة رقم 25 بتكون زي ما انتوا شايفين معايا في الغرزة الأخيرة دي، بتكون واخدة شكل حرف الفي زي ما انتوا شايفين كده. بشتغل فيها آخر غرزة الغرزة رقم 25. زي ما انتوا شايفين معايا كده هنبتدي ان احنا نكرر نفس خطوات السطر رقم 3 لحد لما بنوصل للارتفاع اللي احنا عايزينه. واشتغلت لحد لما وصلت للسطر رقم 90. وبالنسبة للطول فبيكون معايا حوالي 45 سنتي، وعرض القطعة بيكون حوالي 15 سنتي. بعد السطر رقم 90 هنعمل اليد للشنطة، فبعد لما بخلص السطر رقم 90 هشتغل سلسلة على حسب طول اليد للشنطة اللي أنا عايزاه. أنا هنا هشتغل 60 سلسلة. زي ما انتوا شايفين معايا كده اشتغلت 60 سلسلة. بعد كده هسيب اول سلسلة هنا مش هشتغل فيها، وهروح على تاني سلسلة هشتغل فيها غرزة الحشو، وهروح على كل سلسلة وهشتغل فيها غرزة حشو واحدة بس. زي ما انتوا شايفين كده اشتغلت في كل سلسلة غرزة حشو واحدة بس لحد لما وصلت لآخر سلسلة قبل غرزة الحشو اللي هنا. هشتغل آخر سلسلة هنا مع أول غرزة حشو من هنا، هشتغلهم تناقص مع بعض. فبدخل في السلسلة بسحب الخيط، بعد كده هروح على الغرزة اللي بعدها، شايفين غرزة الحشو، هدخل فيها وهسحب الخيط. كده بيكون معايا 3 حلقات على الإبرة، هسحب ال3 حلقات مع بعض بحلقة واحدة، ودي كده بتكون غرزة التناقص. هروح على الغرزة اللي بعدها وهشتغل غرزة حشو، وهكمل بنفس الخطوات غرزة حشو واحدة بس في كل غرزة لآخر السطر. وكده قربنا على نهاية السطر ده، كده نهاية السطر رقم 91. هنشتغل بنفس الخطوات الغرزة هنا اللي قبل الأخيرة والغرزة الأخيرة زي ما احنا متفقين بنشتغلها في الغرزة اللي بتكون واخدة شكل حرف الفي. هنبدأ دلوقتي في السطر رقم 92. هنشتغل سلسلة، هنلف الشغل، هنسيب أول غرزة مش هنشتغل فيها، وهنروح على تاني غرزة هنشتغل فيها غرزة الحشو، وهكمل بنفس الخطوات في كل غرزة بتقابلني غرزة حشو واحدة بس. في التقاطع اللي بين القطعة المستطيلة واليد في السطر رقم 92 مش بنشتغل التناقص، هنشتغل في كل غرزة غرزة واحدة بس. زي ما انتوا شايفين معايا كده في نهاية السطر رقم 92 بنشتغل غرزتين في نفس الغرزة، وده بيكون تاني سطر في اليد بتاعة الشنطة زي ما انتوا شايفين معايا كده. هنبدأ دلوقتي في السطر رقم 3 لليد بتاعة الشنطة، وبيكون السطر رقم 93 في الجزء بتاع الشنطة. من هنا هنرتفع بسلسلة وهنلف الشغل، وفي أول غرزة هنشتغل فيها غرزة الحشو، وهكمل في كل غرزة بتقابلني غرزة واحدة بس لحد لما بوصل للتقاطع بين اليد والشنطة علشان هنشتغل التناقص. وكده احنا وصلنا للتقاطع بين اليد بتاعة الشنطة وباقي أجزاء الشنطة. محتاجين ان احنا نحدد المكان اللي احنا هنشتغل فيه غرزة التناقص.
شايفين الغرزة اللي احنا اشتغلناها في السطر رقم 91 غرزة التناقص مكانها هنا، شايفين بتبدأ من هنا، دي أول غرزة ودي تاني غرزة سحبناهم مع بعض بغرزة واحدة بس بيكون مكانها هنا، فهبدأ التناقص من الجزء ده، يعني هشتغل الغرزة دي هنا عادي، والغرزة اللي بعدها شايفين دي هنا التناقص، يبقى دي أول غرزة للتناقص، وبروح على اللي بعدها بشتغل فيها غرزة التناقص، وهكمل بعد كده في كل غرزة غرزة واحدة بس لآخر السطر. وصلت لنهاية السطر رقم 93، هشتغل بنفس الخطوات، الغرزة اللي قبل الأخيرة والغرزة الأخيرة. بعد كده هنبدأ في السطر رقم 94، هنسيب أول غرزة مش هنشتغل فيها وهنروح على الغرزة اللي بعدها هنشتغل فيها غرزة الحشو، وهكمل بنفس الخطوات في كل غرزة غرزة واحدة بس لحد آخر السطر. في السطر رقم 94 مش بنشتغل التناقص، وبكده التناقص بيكون في السطور الفردية بس، السطر رقم 91 والسطر رقم 93. في نهاية السطر رقم 94 هنشتغل عادي، وفي آخر غرزة زي ما احنا متعودين بالشكل ده. هنبدأ دلوقتي في السطر رقم 95، هنشتغل سلسلة وهنلف الشغل وهنشتغل في أول غرزة، وبكده احنا في السطور الفردية بنشتغل أول غرزة وبنشتغل غرزة التناقص. هكمل لحد لما بوصل للتقاطع بين يد الشنطة وباقي أجزاء الشنطة علشان أشتغل غرزة التناقص. وصلت لمكان التقاطع، هنحدد دلوقتي مكان غرزة التناقص، شايفين هنا دي غرزة التناقص في السطر رقم 93 بدايتها بتكون هنا، فهشتغل التناقص في الغرزة دي والغرزة اللي بعدها، وهكمل في كل غرزة غرزة واحدة بس ولحد آخر السطر بنفس الخطوات. بكده احنا بنشتغل السطور الفردية زي بعض والسطور الزوجية زي بعض. ده كده السطر رقم 95، السطر رقم 5 في اليد بتاعة الشنطة، وهخلص السطر ده للآخر وهبدأ في السطر رقم 96. وصلت لنهاية السطر رقم 95، هشتغل بنفس الخطوات وهنبدأ في السطر رقم 96. بسيب أول غرزة وبروح على تاني غرزة بشتغل فيها غرزة الحشو، وبشتغل في السطر رقم 96 في كل غرزة غرزة واحدة بس لحد آخر السطر. وصلت لنهاية السطر رقم 96، هشتغل بنفس الخطوات عادي وآخر غرزة. بعد كده هشتغل سلسلة وهسحب الخيط وهقطع الخيط. هنشوف دلوقتي المقاس معانا كام بالظبط. بالنسبة للطول معانا حوالي 49 سنتي، وبالنسبة لطول اليد حوالي 40 سنتي، وبالنسبة للعرض لليد حوالي هنا 3 سنتي. دلوقتي هنشتغل قطعة تانية زي القطعة دي بالظبط بنفس أعداد الغرز من البداية، نفس عدد السطور، نفس أعداد الغرز بالنسبة لليد ونفس عدد السطور فيها، قطعة متماثلة بالظبط زي القطعة دي، وبكده هيكون معانا قطعتين زي القطعة دي. بعد لما بنخلص القطعة التانية هنبدأ نشتغل القطعة رقم 3 والقطعة رقم 4، وده بيكون شكلها مختلفة عنها في انها مش بيكون فيها الجزء الخاص بيد الشنطة، فبنبدأ ب25 سلسلة وبنشتغل بنفس الخطوات بالظبط، لكن كنا في القطعتين التانيين بنوصل للسطر رقم 90، هنا هنشتغل لحد السطر رقم 96 علشان يكون طولها زي طول القطعة الأولى بالظبط اللي فيها اليد.
فبتكون نفس الطول ونفس العرض لكن مع عدم وجود اليد. يبقى هنا القطعة رقم 3 والقطعة رقم 4 هنوصل فيها للسطر رقم 96 زي ما وصلنا هنا للسطر رقم 96 علشان يكون طولهم بالظبط زي بعض، علشان لما نيجي نركب أجزاء الشنطة كلها مع بعض تكون متناسقة في المقاس. تقدري طبعا انك تشتغلي اي عدد من السطور على حسب مقاس الشنطة اللي انت عايزاه، وعلى حسب طبعا حجم الشنطة الكلي تقدري تبدأي بعدد من السلاسل مختلف وتشتغلي عدد من السطور مختلف معتمد على حجم الشنطة اللي مطلوب في النهاية بالنسبة لك. وكده معايا الأربع أجزاء للشنطة زي ما اتفقنا، جزئين منهم بس بيكون فيهم اليد بتاعة الشنطة والجزئين التانيين بيكونوا من غير اليد. بيكون فاضل معايا بس ان انا انضف كل الخيوط اللي متبقية في القطع اللي معايا، هنضفها علشان دلوقتي هبدأ اكون الشنطة بالاربع قطع دول. بعد ما بنخلص تنظيف الخيوط اللي معانا في الشغل كله بنثبت الاجزاء المستطيلة بالشكل ده زي ما انتوا شايفين، قطعة جنب قطعة جنب قطعة جنب قطعة، بحيث اننا هنبدأ دلوقتي نشبكهم مع بعض على الشكل ده ويكونوا واخدين شكل مربع. شكل المربع ده بيكون القاعدة بتاعة الشنطة. بكده لو انتي عايزة تغيري مقاس الشنطة عن المقاس اللي احنا عايزين نعمله وعايزة تغيري من مقاس القاعدة، يبقى كده المقاس اللي انت هتبدأي بيه في القطعة المستطيلة بيكون نص مقاس القاعدة. هنبدأ دلوقتي ان احنا نشبك الاجزاء دي كلها مع بعض وهنشوف هنشبكها ازاي، لكن بس عايزة اكد عليكم ان احنا بنحط القطع بشكل متناسق، بمعنى ان القطعة دي بيكون فيها اليد، القطعة دي بتكون من غير يد، القطعة دي بتكون فيها اليد، والقطعة دي بتكون من غير اليد. كمان من الحاجات اللي احنا لازم ناخد بالنا منها كويس هي ان الشغل كله يكون على اتجاه واحد. زي ما انتوا شايفين معايا كده، انا هنا معايا سلسلة البداية وده هنا بيكون وش الشغل، لكن انا هشبك الوحدات اللي معايا هنا على الظهر. كل الاجزاء هنا لازم تكون الجزء اللي فيه السلسلة او بداية الشغل وكلهم يكونوا على نفس الاتجاه. دي حاجة مهمة جدا لازم تاخدوا بالكم منها علشان تسهل عليكم تشبيك الشغل. بجيب نفس الخيط اللي انا اشتغلت بيه، بعد كده ببدأ بعقدة البداية وهبدأ من النص زي ما انتوا شايفين معايا كده. بعد ما ثبتهم كده هبدأ من النص هنا وهثبت الجزئين دول مع بعض. جزء منهم بيكون عند السلاسل بتاعة البداية وجزء منهم بيكون على جنب الشغل، فهبعد بس الجزئين دول علشان التشبيك يكون واضح ليكم. لكن بعد كده هنكمل على نفس الشكل اللي انا وريته لكم في الاول. الجزء ده هنا بيكون سلاسل البداية والجزء ده بيكون على جنب الشغل. ده هنا الجزء بيكون من غير اليد والقطعة التانية بتكون فيها اليد زي ما انتوا شايفين معايا كده بالظبط. هنبدأ من الغرزة دي وهدخل فيها بالشكل ده وهسحب منها السلسلة بالشكل ده كده. زي ما انتوا شايفين كده معايا، وهروح على الجزء اللي هنا. هدخل هنا في اول غرزة، بدخل في الشغل من فوق بالشكل ده، بعد كده بسحب الخيط وبشتغل سلسلة زي ما انتوا شايفين معايا كده. بعد كده هروح هنا على الجنب التاني في الغرزة اللي بعدها وبسحب منها الخيط، بشتغل سلسلة. بعد كده هنا هروح على الغرزة اللي بعدها على الجنب التاني. طبعا هنا بشتغل على جنب الشغل، يعني بشتغل في كل سطر غرزة، بسحب الخيط وبشتغل غرزة السلسلة. بعد كده هروح على الجنب التاني، بروح على الغرزة اللي بعدها زي ما انتوا شايفين معايا كده، وبعد كده هشتغل سلسلة وبروح على الجنب التاني، بدخل في السطر اللي بعده، بسحب الخيط وبشتغل سلسلة
ده كده شكل التشبيك، ودي هنا كده اخر غرزة اشتغلت فيها. هبدأ ان انا اكمل خياطة بنفس الطريقة الجزئين دول مع بعض بالشكل ده زي ما انتوا شايفين لحد اخر سطر معايا هنا بشتغله، وبيتبقى معايا هنا الجزء ده من غير شغل. هقول لكم بعد كده هنكمل ازاي. ده كده كان اول جزء انا ثبته او خيطته، مشيت بالخياطة زي ما وضحت لكم، وفي الاخر هنا بشتغل سلسلة وبسحب الخيط، بعد كده بقطعه، بيتبقى معايا الجزء ده زي ما انتوا شايفين كده بدون خياطة. برجع تاني لمركز القطع المستطيلة زي ما وضحت لكم بالظبط. ده كده كان شكلها قبل التوصيل او التثبيت. برجع تاني للمركز وبخيط الجزء اللي بعده بنفس الطريقة من المركز، وبمشي بالخياطة لحد لما بوصل للآخر. بعد كده بشتغل سلسلة بسحب الخيط، بعد كده بقطعه. وده تاني قطعة معايا اللي كان فيها اليد. بعد كده برجع تاني بنفس الخطوات للمركز وباخد الجزء اللي بعده، وده هنا توصيل آخر جزء معانا شايفين. وفي الآخر برضو بشتغل سلسلة وبسحب الخيط، وبيتبقى معايا الجزء ده بدون خياطة. وهنا معايا آخر جزء خالص في الشنطة زي ما انتوا شايفين كده. هوصله بنفس الخطوات، ببدأ من المركز، هلف الشغل علشان اوضح لكم انا بشتغل ازاي. من المركز بشتغل عقدة وبحاول ان انا اظبط شكل الخياطة. شايفين انا هنا حاولت ان انا اظبطها بحيث انها كلها تكون باينة انها من المركز. فهبدأ من الجزء ده وهسحب الخيط، بعد كده بروح على اول سطر معايا شايفين، وبدخل بشتغل غرزة المنزلقة. بعد كده بروح على القطعة اللي هناك وببدأ في اول غرزة هنا. طبعا الخيوط هتبقى كذا خيط معايا لان ده المركز، فبحاول ان انا اشوف افضل مكان في الغرزة بحيث انه ما يعملش كلكعة وفي نفس الوقت يديني نتيجة مرضية في الشغل. بشد الخيط، بعد كده بشتغل غرزة المنزلقة وهرجع على القطعة التانية، بدخل في السطر بالجنب وبشتغل غرزة المنزلقة، وبرجع تاني هنا على الجزء ده اللي كان بداية السلاسل للقطعة المستطيلة، وببتدي ان انا اكرر بنفس الخطوات زي ما شرحت لكم بالظبط. وده كده شكلها بعد التركيب كلها. وكمان هنا ركبت اول يد معايا، هوريكم دلوقتي بنعملها ازاي في اليد التانية. زي ما انتوا شايفين معايا كده بخلي الجزء اللي فيه اليد على ايدي اليمين والجزء التاني ده على ايدي الشمال، وهركب الجزء ده مع الجزء ده. اول حاجة هنشوف معانا هنا كده كام غرزة: 1 2 3 4 5 6 7. هاجي هنا وهعد 7: 1 2 3 4 5 6 7، وهدخل في الغرزة دي وهعمل عقدة البداية، وهبدأ من الجزء ده زي ما انتوا شايفين معايا كده. بعد كده بنسحب عقدة البداية بالشكل ده، بروح على الغرزة اللي بعدها بدخل فيها، بعد كده بدخل
في الغرزة اللي بعدها على الجنب التاني، وبسحب الخيط بغرزة المنزلقة، وبكمل بنفس الخطوات الغرزة اللي بعدها، وبشتغل غرزة المنزلقة. ممكن تشتغلوا توصيل الشنطة كلها بنفس الطريقة دي لو انتوا مش عايزين تشتغلوا الطريقة اللي انا اشتغلتها. ودي كده اخر غرزة. بتكون ضيقة شوية زي ما انتوا شايفين معايا كده. بعد كده بشتغل سلسلة وبسحب الخيط، بقطع الخيط بالشكل ده زي ما انتوا شايفين كده. دي شكل اليد. معايا خيوط كتير محتاجة ان انا انضفها في ظهر الشغل، هعملها كلها بالإبرة بتاعة التنظيف في ظهر الشغل. كل الخيوط اللي معايا زي ما انتوا شايفين كده، ده شكل الشنطة. والشنطة مساحتها كبيرة جدا من جوه، هتنفع في خروجات كتير وخصوصا الخروجات العملية. القاعدة بتاعة الشنطة بتكون شكل مربع بعد طريقة التوصيل اللي احنا عملناها دي. كده احنا وصلنا لنهاية الفيديو. ما تنسوش تدعموني بانكم تعملوا لايك وشير للفيديو ده، وتشتركوا في القناة، وتكتبوا لي في الكومنتات رأيكم، ولو عندكم اي اسئلة اكتبوا لي كمان هرد عليكم على طول. وسلام عليكم ورحمة الله.